السلام عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. اليوم ندير une petite vidéo كيفاه ندخلو les caméras Hikvision في التليفون. سهله، نروحو للتليفون، نحوسو على ال App Store، نحوسو على l'application Hik-Connect. بكري ما كانش تلقاها في ال App Store، لازم تيليشارجيها في جوجل ولا تكتب Hik-Connect تخرج، تنستاليها normal عادي. انا هنايا انستاليتها. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais l'ouvrir. افتحها، voilà، هادي c'est la dernière version، هادي la version تيليشارجيتها اليوم، رانا le 6 mai. Commencer maintenant. Alors تاكسبتي les conditions، تاكسبتي tout ce qu'il veut، autoriser، autoriser، دير OK، تحلك اب، accepter كلش. Bon، اولا وقبل كل شيء لازم تكري فيها compte. تروح ل moi، دير connexion، inscription. Bon، تحب تنسكريفي بال numéro téléphone ولا بالايميل؟ انا généralement نديرها بال email، parce que علاه؟ الايميل تلحقك directement notification في الايميل و directement ممكن تسنى، بالك راك hors champ، بالك راك hors réseau وكذا. Bon، inscription، accepter، تخير تدخلو Algeria، valider كدا. منا يقول لك دخل l'email وال mot de passe ومن بعد obtenir le code de sécurité. كي تجيك le code de sécurité في ايميل دخلو normal، تنسكريفي عادي. Bon، حنا on va faire comme quoi لحقنا ال code de sécurité ولحقنا كلش. نروحو الايميل، ندخلو ال compte تاعنا، نديرو connexion، paramètres، خليه كلش مفتوح، demander plus tard هكذا. اي عندي déjà عندي فيها، خلينا ما نحوسش عليه. وحنا نعوزو على ال plus، plus يقولنا نانيليزيو le code QR ولا ajout manuel la périphérie. الا كنتو في le même réseau عبزو périphérique en ligne. الا كنتو في le même réseau، ما كنتش في le même réseau ديرو analyse du code QR، autoriser، autoriser، OK. نروحو ناناليزيو، نجيو لهنا في ال DVR، تروحو bien sûr menu، تدخلو ال mot de passe، ديرو paramètres، تروحو réseau، avancé، accès à la plateforme. Déjà ديرو له mot de passe. انا comme موالف ندير le mot de passe تاعي universel، c'est admin 4 1. ناناليزيو le code QR هذا، voilà، خرج لي بلي existe déjà. Bien sûr الا درتو ajouter وكتب لكم déjà associé un autre compte، اعرف بلي راهي صدمه كبيره. Voilà، تاجوتا تاجوتا ويقول لي les étapes، OK OK OK. Bon، عبز على play باش تخرج لك الكاميرا عليك شويه. Bon، هنا ويوري لك كيفاش تمشي. Voilà، هنا وخرج لي l'enregistrement، خرج لي ال live directement، خفيفه يعني ما شاء الله. ها كيتيوها كاع، ندخلو bon تاع ال quatre، نعبزو على كاميرا une يجي. تحبوا تمشيوهم كاع عبزو على play. Voilà، تحبوا تروسيفيو les notifications، bien sûr لازم تاكتيفيوها mode alarme كيما وريت لكم في la vidéo اللي قبل. عبزو على notification تلحقكم notification. هكذا راح ندير mouvement. Voilà، détection مليحه. انا والله pour moi حاجه مليحه بزاف ال notification هذه. تحبوا تروبوبينيو تجيك جوز live normal، دير lecture، يشارجي، OK. منا هاي لك السوايع، يعطيك même وين اونجسترا، وين تكوبات، وين ما مشاتش. هاوليك يعني اليوم خدمت في الدار، جاوني شويه عباد ما باش الا سجلهم ولا لا لا. Voilà، هذا من قبيل انا كي كنت نسيي، والله elle est vraiment rapide وحاجه مليحه. هيا سلام.